السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شخباركم يا شباب؟ ان شاء الله زينين. وياكم انس forever. مثل ما شفت طبعا يا شباب، اليوم بعنوان الحلقة brawler واحد ضد اكثر من 200 جيش هياكل عظمية. هجمتين جدا خرافية راح تعجبكم هواية، طبعا بمساعدة صديقي كينج. اشكرك يا صديقي كينج اذا كنت قاعد تشوف المقطع. فنعم يا شباب، ويلا يا شباب تعالوا نروح نشوف الهجمتين، متحمسين؟ يلا. okay، طبعا هاي اول هجمة ويانا. طبعا مثل ما قاعد تشوفون قدامكم، جايب انا خنزير عم اخذ الابراج اللي على اليسار وعلى اليمين، وراها تصير طبعا تعرفوها، وراها تصير مرحلة تجميع ال elixir collector. مثل ما قاعد تشوفون طبعا راح اخذ البرج على اليمين، هو بدقيقة راح ياخذ البرج اللي على اليسار. فنعم يا شباب، مثل ما قاعد تشوفون، طبعا الافضل اني اسرع الهجمة. okay، راح اسرع الهجمة. مثل ما قاعد تشوفون طبعا هسه راح يصير ضغط كبير جدا عليه، لازم قد ما نقدر نجمع ال elixir collector. فخلينا نسرع الهجمة اكثر. مثل ما قاعد تشوفون اخذت البرج، هو ايضا اخذ البرج. okay، بقى البرج على اليسار فقط واخذته ايضا. okay، فنعم يا شباب، مثل ما قاعد تشوفون هسه راح نجمع اكسير. عبالك احنا هسه دا نسوي جنون royal elixir collector. شوفوا ايش قد نجمع، ايش قد ما نقدر لازم نجمع elixir collector عمد الهجمة تنجح. طبعا انا بالنسبة لي ما يهمني elixir collector، بس هو عمود ينزل حشود من حشود الهياكل العظميه، لازم له elixir collector. وطبعا بدينا بالهجمه هنا، أنا نزلت ال brawler هنا يا شباب. شوف شوف يا شباب، شوف هسه حتى الموبايل صار بي lag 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 شنيع. okay يا شباب، طبعا اول شيء حبيت انه يكثر هواية. فشوفوا هنا هسه ايش حيسوي. wow، شوف يا شباب، شوف يا شباب ايش حيسوي هسه. شوف wow، شوف يا شباب، جيش جيش، wow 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 يا شباب. طبعا هاي هيك شوفوا وراها شنو راح تصير. طبعا ال brawler خلاص انتهى، ال brawler مات، ما ملحق، ما ملحق. نزلت brawler ثاني لان بصراحة ما قاعد يلحق. وشوف الحشود اللي قاعد توصل، wow يا شباب، شوف الحشود، wow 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 يا شباب. بصراحة هجمة جدا خرافية، من اروع الهجمات اللي شفتها. okay، مثل ما قاعد تشوفون ينزل هو، انا ما ملحق. شوف اعتقد هسه حنزل brawler الثالث لان ال brawler الثاني ايضا ما قاعد يلحق، اعتقد راح يموت. فنعم يا شباب، بصراحة هجمة عجبتني جدا. وطبعا هي مو بس هجمة واحدة، wow شوفوا الحشود، wow wow بصراحة الشعور حمسك. شوف كرة من ال brawler خلاص ينهيهم نهي. okay، نزلت ال brawler الثالث طبعا لان شو اسمه ايضا مات ال brawler الثاني. okay، شوفوا هنا يا شباب الحشود، wow قد حلو، كرة واحدة ينهيهم نهي. شيء بصراحة جدا خرافي، جدا جدا خرافي. okay، مثل ما قاعد تشوفون قدامكم طبعا نزلت له تسريع لل brawler عشان يقدر يخلص من هاي الحشود الخرافية. ما اريد انزل brawler الرابع بصراحة. فيا يعني يا شباب، هاي الهجمة الأولى. طبعا هنا أنا خلاص بس شفتكم كم هجمة قوية كانت، لقطة قوية كانت. فتعالوا نروح هسه للهجمة الثانية، ويمكن تكون أقوى من هاي أيضا، ويلا نروح. okay يا شباب، طبعا نفس الخطة اللي حكيتها بالبداية بذيك الهجمة، فراح اسرع الهجمة عشان عمود لا تضوجون او تملون. فنعم يا شباب، مثل ما قاعد تشوفون اخذ البرج ايضا هو، انا بعدني كل شيء ما منزل. ف okay، نزل لي خنزيرين وانا انصدمت طبعا، لكن مو مشكلة. okay يا شباب، مثل ما قاعد تشوفون اخذت البرج على اليسار، واخذ ايضا برج على اليسار. مثل ما قاعد تشوفون اخذ البرج على اليمين، بقى انا برج على اليمين. وهسه راح نجمع ال elixir ال collector وبس. فنعم يا شباب، okay هسه حاخذ برج على اليمين، اني خلاص اخذته يعني. هسه راح نجمع ال elixir collector باكبر قدر ممكن. فنعم يا شباب، okay يا شباب، هسه بدينا بالصدمة الكبيرة، الصدمة جدا جدا كبيرة. اعتقد هاي الهجمة راح تكون، قيموني يا اكثر هجمة عجبتكم، الاولى والثانية. wow، شوف يا شباب، شوف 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 شوف، wow يا شباب، wow، والله بصراحة شيء جدا خرافي، جدا جدا خرافي. wow، شوف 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 شوف، okay، والله شيء بصراحة جدا خرافي. ال Brawler طبعا واحد، ظل واحد نهاية المباراة. okay، مثل ما قاعد تشوفون، بصراحة شيء يحمس، يعني انصحكم تجربوه. ما اعرف، تحسون بشعور حلو جدا، ما اعرف ليش. okay، شوفوا هنا يا شباب، wow، شوف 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 شوف، يا رباه يا رباه، صراحة شيء جدا خرافي. شوفوا هنا هسه راح يوقف ال Brawler، شوف الحشود اللي راح يسويها. اضطريت انا، wow، شوف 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 شوف، صار lag، قسم بالله يا شباب صار lag بهاي اللحظة، lag جدا شنيع. okay، طبعا الشركة اصلا او الموبايل ما قاعد يستحمل هذا العدد الكبير من الجنود. wow، شوف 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 شوف، ضرب كرة واحدة خلاص نهاية منهي. الله، والله صراحة جدا خرافية الهجمة، عجبتني بصراحة يعني. فنعم يا شباب، اتمنى هاي الهجمات عجبتكم طبعا، ولا تنسى انه تجربوها انت وصديقك، راح تشوفون شيء جدا خرافي بصراحة. هسه يعني خلاص، يعني شاهد القبر يمه خلصوا، يعني انتهت الهجمة بصراحة. فنزلت له من هنا خنزير و Brawler ات، وانتهت الهجمة مثل ما قاعد تشوفون. واشكر صديقي كينج على المساعدة في التصوير، وان شاء الله باذن الله نشوف فيديوهات اكثر واكثر حلوة. فاكتبوا لنا في الكومنتات شنو رايكم بهيك فيديوهات، انا اسوي فيديوهات. وطبعا اللي يريد الاستراتيجية، هاي هي الاستراتيجية، وصديقك يستخدم استراتيجية الكينج اللي هسه شفتوا صديقي كينج. okay يا شباب، مثل ما قاعد تشوفون طبعا هذه هي الاستراتيجية وبس. اتمنى المقطع عجبكم، لا تنسى تضغط زر ال like وتشترك بالقناة اذا ما كنت مشترك بالقناة. كان معكم انس او انس forever، وفي امان الله.